السلام عليكم ومرحبا بكم عندي في القناه. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو اللي غادي نشارك معكم هذا الخفيط من بالثوب ديال جوهره مخدوم بالراندا. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. لاول مره كتشاهد القناه مرحبا بك عندي. ما تنساش انك تشتركي في القناه وتكليك على زر الاشتراك وكذلك تكليك على زر الجرس باش كيوصلك اي فيديو حطيته. وما تنساونيش بشي تعليق زوين باش اللي عنده شي سؤال ولا شي تساؤل بالنسبه للخياطه الرنده. مرحبا كتبوها ليا في التعاليق. بالنسبه اللي بغات تتابعني على الصفحه ديالي في الفيسبوك اللي هي خياطه الرنده بطنجه، غنخليها لكم مكتوبه في اسفل الفيديو. وبالنسبه للصفحه ديالي على الانستغرام اللي هي يسرا دخلوا تابوناو عندي. بالنسبه للموديل اليوم بحال اللي كتشاهدوا غادي نحاول انني نعمل لكم ليلو استعراض فقط باللي للاستفاده فقط. اللي بغات تخيط بحالو او اللي بغات تخيط شي حاجه مرحبا دخلوا عندي في الصفحه وقولوها ليا. اللي بغات شي حاجه مرحبا. بالنسبه لهذا الطوق خدمته بحال اللي كتشاهدوا. بالنسبه لعدد الغرزات كانوا 28 غرزه. الكوزه كان فيها 26 غرزه. عملت غرزه بها الجهه وغرزه بها الجهه باش كونت 28 غرزه. وكذلك خدمت له كوزات صغيورين بحال اللي كتشاهدوا. عملت له الطريزات بحال اللي هيدايا. عملت له الجوهر الزمرد وخدمته بالجوهر مهرس في اللون الذهبي بحال اللي كتشاهدوا. كنظن ان الفيديو واضح. بالنسبه للطوق عملت له الضريس في الجنب بحال هكا ضرس عين وحاجب حيت مولاتها هي اللي بغاتها بهذا الشكل هذا. حاولت انني نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوا الطرزه كيفاش عامله. خدمت لها الدويدات بحال اللي كتشاهدوا والعشوش. وعملت في الوسط دوك الجوهرات كيقولوا لها الشميشه حتى هي باش عطاتها منظر مزيون. وزيد زينتها صراحه بهذا الشكل هذا. عطيوني الراي ديالكم قولوا لي كيفاش جا هذا الطرزه كيفاش جات والموديل حتى هو كيفاش جا. صافي هذا هو الطوق بحال اللي كتشاهدوه. كنحاول نقرب لكم الكاميرا باش تجي تبان لكم واضحه مزيان. واللي بغات انا بحال قلت لكم اللي بغات تستافد اكثر حاولت نقربها لكم. شوفوا القفيط من البعد كيفاش كيجي صراحه كيجي روعه بزاف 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 بزاف. هذا القفطان انا نحاول نقول لكم الثمن اللي كيتخدم به تقريبا وكيبقى اختلاف على حسب المنطقه. كل واحد وشحال كيخدموا على حسب. خصك تطلعي اول حاجه الحساب ديال الخيوطه. طلعي الحساب ديال الجوهر حق يدك شنو سميتها يا ربي المصبانه مش تحددوا. المهم انا غادي نحاول نعطيكم لي زيتاب كامله لهذا القفطان. بالنسبه للثمن ديالو كيتراوح ما بين 700 درهم حتى 900 درهم. وكيبقى انا قلت لكم اختلاف على حسب كل منطقه وكيفاش وعلى حسب شحال كيتقام لك بالنسبه للجوهر والحرير. بالنسبه لكم خدمته بحال هاد كتشاهدوا. غادي نحاول نعاود نقربها لكم كاميرا باش تبان لكم اليدين كيفاش خدمتهم. هبطوا بالثلاثيه بالجوهر مهرس. اذا بغيتوني الطريقه كيفاش خدمتها كتبوها لي في التعاليق نوريكم الطريقه كيفاش خدمت هاد الثلاثيه كيفاش كتجي الجوهر. كتجي صراحه زوينه بزاف فقفيتنات كتعطيها جمال على جمال. بحال اللي قلت لكم بالنسبه للكمام عدد الغرزات اللي كانوا في الكمام كانوا هما 12 غرزه. عملتهم تقريبا بحال الشكل اللي كانوا كوزات صغيورين اللي في الطوق. حتى هو الدريس بحال اللي في الطوق درس عين وحاجب. زوقته كذلك نفس الزواقه. اذا بغيتوني نوريكم كيفاش زوقت هاد الطرزه حتى هي كتبوها ليا في التعاليق. هذا كم اخر حتى هو غادي نوري لكم باش يبان لكم واضح بحال اللي كتشاهدوا. كانت الطريزه عاديه خفيفه فينو. الطريزه صراحه ما كانتش طريزه بزاف باش جات مواتيه بالنسبه للطوق. بالنسبه للخدمه ديال اليدين بحال اللي كتشاهدوا. اذا بغيتوا نوريكم الطريقه كيفاش كتخدم حتى في اليدين الراندا وكتبوها ليا كذلك حتى هي في التعاليق. في العنق انا خدمت له فقط 10 ديال الغرزات. قلت لكم بالنسبه للعنق خدمته عدد الغرزات 10 الغرزات مع كوزاجه صغيره ما ترصوش خليته بحال هالشكل. حتى هو عملت له الضريس عين وحاجه بحال اللي عملت في الكمام وبحال اللي عملت في الطوق باش كيجيو مواتين مع بعضياتهم كيجيو زواقات بحال. صافي هذا هو الموديل اليوم. بالنسبه للدرس الطريقه كيفاش خدمته بحال اللي قلت لكم كنعملوا الدرس ديال جوج والحبكه وسنينات من الفوق باش كيجي دريس تيتو. اذا بغيتوا تعملوا دريس كبيبر كتعملوا الدرس ديال 4 ولا الدرس ديال 3. بالنسبه للشرك بحال اللي كنشركوا دائما بغرزه وحده. كتعجبني الطريقه هذيك ديال الشرك كتجي صراحه نقيه الخدمه نقيه وكتجي متوله مزيونه.
بالنسبه للفتحي، فتحه ديال القميص خدمته بفتحه في الجنب، سنينه ديال واحد عاديين. هذه بالنسبه ديال بالنسبه كيفاش عملت له الرد. بحال هكا تشاهدوا كيجي الرد خفيف وما باينش. يشوفوا في الواجهه ديال القفطان ما باينش داك الرد نهائيا، كيجي فينو. اذا بغيتو حتى هو الطريقه كيفاش خدمته كتبوها ليا في التعاليق. شوفوا الثلاثيه كيفاش كتجي صراحه زوينه بزاف، كتجي في هذا الموديل. هنا واقيلا كنقرب على نهايه الفيديو. شكرا على متابعه ديالكم، شكرا على التعاليق اللي كتحفزنا اننا نعطيو اكثر واكثر. شكرا على جميع المتابعين ديالي، ونتلاقاو في فيديوهات جداد ان شاء الله.